بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في بيته المحرم، الذي جعله مثابة للناس وأمنا، يطوف به الموحدون من كل عرق ولون ولسان، معظمين ربهم الذي هداهم للدين القويم، والصلاة والسلام على من ودع أمته في هذا البلد الأمين يوم النحر بخطبة جامعة أمر المسلمين فيها بالتمسك بالأخوة الإيمانية قائلاً: أيها الناس، إنما المؤمنون إخوة، ولا يحل لامرئ مسلم مال أخيه إلا عن طيب نفس منه. ألا هل بلغت؟ اللهم أشهد، فلا ترجعوا بعدي كفاراً يضرب بعضكم رقاب بعض، فصلوات الله وسلامه عليه. وبعد، سماحة مفتي عام المملكة العربية السعودية، ورئيس هيئة كبار العلماء، رئيس المجلس الأعلى لرابطة العالم الإسلامي الشيخ عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ، معالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي، رئيس هيئة علماء المسلمين الشيخ دكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله ورعاه، الإخوة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أرض السلام والإسلام، أرض باكستان، أحمل إليكم التهاني والتبريكات بحلول شهر رمضان المبارك، وأقف بين أيديكم بوجدان يفيض حزناً وأساً يعيش حاضر الأمة الإسلامية البئيس بكرب وقلق، ويترقب مستقبلها بوجل وخوف، كأن الأمة تساق سوقاً إلى تدبير نفسها والقضاء على مكتسباتها والاستسلام لأعدائها في جغرافيا المعتقد والفكر والخرائط والأرض، في مشهد لافت تبصره أولو الألباب من أرباب الرأي والعلم من ساسة الأمة وعلمائها من قبل. ونعيش جميعاً مناظر متعددة مما تم التحذير عنه من قبل، فليس هذا التمزق والتناحر بين طوائف الأمة سوى نتيجة طبيعية للبعد عن أحكام الله تعالى وهدي رسوله النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وما كانت عليه الأمة في عصورها الزاهية من وحدة الكلمة واتحاد الصفوف من مواجهة أعداء الملة والدين. ألا وإن من أهم وسائل أعداء الأمة لتحقيق غايتهم في تمزيق شمل الأمة هو العمل على تحويل اختلاف مناهج الفكر والاستنباط وتباين مذاهب التفقه والاستدلال إلى أدوات خصومة واعتداء تتسلط بها جماعات الأمة على بعضها لتزهق الأرواح وتنتهك الأعراض وتستباح الأموال، والنتيجة استمرار هيمنة الأعداء وضياء مقدرات الأمة في مشهد أليم. معالي الأمين والحضور الكرام، ما أسلفته من وصف واقع الأمة لا أرى دواء ناجعاً له سوى اتحاد الصف ووحدة الرأي والكلمة، ولن أستطرد في بيان أهمية، إذ الجميع هنا من أهل العلم والرأي يدرك ذلك خيراً مني، ولكن أشدد على كيفية تحقيق ذلك. معالي الأمين، النظريات والآراء يصوغها العلماء والمفكرون ويدللون عليها، غير أنه لا يمكن تطبيقها وممارستها إلا بوجود خطة عملية لها قائد. وإن خير من يقود سفينة الأمة الإسلامية في هذه الأوقات العصيبة التي تمر بها الأمة الذي أورثه الله حكم مهبط الوحي
ووراثة دار الإسلام خادم الحرمين الشريفين وقائد المسلمين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وعضيده وولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، فإن واقع الحال ليشهدوا بالرؤية الثاقبة لآبائهم من قبل الذين وحدوا هذه البلاد في دولة واحدة يرفرف عليها علم الإسلام وكلمة التوحيد، جامعة بين الإصالة والحداثة ومنسجمة مع الأوامر الإلهية والتعاليم النبوية ومقتضيات التمدن والحضارة. أما كانت هذه البلاد قبل عقود وأجيال مثل كثير من بلاد المسلمين يمزق صفها الاختلافات الفكرية والمناطقية في مشهد يهدر مواردها الفكرية والبشرية والطبيعية، فقلبها قادة أسرة آل سعود العظام بمساندة من العلماء وأهل الرأي إلى ما نشاهده من إصالة وحضارة معا، والتي توجت بتلك الجهود العظيمة التي يقوم بها الأمير الكبير ذو العزم والحزم والدهاء محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود في جعل هذه البلاد موطناً للإيمان والعلم والمعرفة والرقي التجاري والصناعي. إن نجاح هؤلاء القادة هذا النجاح الباهر في ميادين السياسة والرأي يبعثنا على الدعوة إلى أن يتقدموا برؤية جامعة يحملون لواءها وينضوي المسلمون تحت رأيتها بزعامتهم لينتزعوا المكان اللائق بهم بين القوى العظمى. ولا يمكن للمسلمين أن يجدوا موقعهم إلا برؤية جامعة وقيادة شابة طموحة أثبتت جدارتها في الميدان، وسنكون لهم بعون الله سندا وظهيرا وعونا ونصيرا، علما ورأيا وواقعا، محتسبين الأجر والمثوبة من الله عز وجل. معالي الأمين والإخوة الكرام، إن الواقع الأليم المتمثل في المعاناة التي يعيشها ذونا في فلسطين مسلمين ومسيحيين من بربرية الاحتلال الصهيوني الهمجي وتواطؤ كثير من القوى العالمية معه دون أدنى اعتبار للقيم الإنسانية، حيث يقتل الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ العجزة ويقهرون بأبشع أدوات القهر والاضطهاد، ويفرض عليهم الحصار الخانق ليدعونا إلى الارتفاع فوق أي خلاف مذهبي أو فكري داخل الملة لإنقاذهم، وهذا واجب وفرض شرعي وأخلاقي وإنساني لا عذر فيها مطلقا، وإن لم ينقذهم اليوم لذواتهم فلننقذهم لذواتنا. لا ريب أننا جميعا مدعوون للتشاور والتحاور فيما بيننا، والحمد لله الذي قيض لنا هذه الشجرة المباركة رابطة العالم الإسلامي بقيادة معالي أمينها العام الذي دأب بكل تفان على لم شمل الأمة ومد جسور التواصل بين مختلف تياراتها وأحزابها وطوائفها. ونحن في جمعية علماء الإسلام في باكستان نعلن تأييدنا الكامل لجهود المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وحرصهم على توحيد صفوف الأمة الإسلامية ودعم العلم والعلماء. ومن ذلك ما نحن فيه اليوم في هذا الملتقى العظيم الذي يجمع علماء العالم الإسلامي بدعوة كريمة من رابطة العالم الإسلامي تحت إشراف معالي الأمين العام الأخ العزيز دكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله. ونظرا لضيق الوقت فإنني سأتقدم بالمقترح بأمانة رابطة العالم الإسلامي. أختم بوافر الشكر والتقدير لقيادة المملكة العربية السعودية حرسها الله على ما توليه من عناية ورعاية لقضايا الأمة وما تبذله في خدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما، فجزاهم الله خير الجزاء
وأوفاه، ثم الشكر الجزيل والثناء العاطر لكم معالي الأمين على جهودكم العظيمة المشكورة في تقريب الأمة بعضها من بعض وتحقيق الوحدة بين أطيافها، فلا حرمكم الله الأجر وأجزل لكم المثوبة. وشكرا من صميم القلب للإخوة الحضور الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.